حليم وينك؟ لا تخاف معلم غالب، ما صار له شيء. صباح الخير. صباح النور. عبيتها بنزين؟ ما بعرف انت شو عاجبك بهالجماعة يا ابني، شو مساوين لك؟ معلمي هدول رفقاتي وانا بحبهم كثير. يا ترى هن كمان بيشوفوك صديق لإلهم؟ اسمع نصيحتي ولا تتعلق فيهم، هدول مو من توبك. ابني هالجماعة ما بيطلعوا على اللي مثلك، بدي اياك تفتح عيونك وتشوفهم على حقيقتهم. لك طول السنة ما بيفكروا يتصلوا فيك بنوب، بيتذكروك بس وقت اللي بيجوا لهون، مو لسواد عيونك مثل ما انك مفكر، بس لتكون سائق لإلهم وتاخذهم مشاوير. انت غلطان معلم، الجماعة عندهم دزينة سواقين، بس أنا رفيقهم من زمان، حتى لو طولنا ما التقينا منضل نشتاق لبعضنا. خليك عم تدافع عنهم هيك. مو رفقاتي؟ ايه، شو ساويت امبارح؟ جبت مراد من المطار، وهنيك شفت عثمان ورشاد بيك، وشفت سليم وخطيبته بنت مهضومة كتير وحلوة كمان. بعدين رحنا على الفندق، هنيك نازلين المعازيم مشان خطبة سليم، كانوا مشغولين بقصة الخطبة لهيك ما حكينا كتير. 30 سنتي، وبعدها رجعت على البيت. ما طولت كتير بالسهرة لأنه ما كانوا فاضيين. واليوم كمان بدك تروح؟ بلكي بنلتقي اليوم المسويات. بلكي؟ قصدك إذا كانوا هن فاضيين ليسهروا معك يعني؟ ابني اتركك من هالجماعة من شان الله، هدول الجماعة مو من مستوانا. واحد ابنه لرشاد رشدان والثاني ابنه لرفعت رشدان، شو بدك توضيح أكتر؟ مو معقول، عم تظلم الجماعة، الشباب أوادم كتير. كيف لقيتوا الأوتيل؟ إن شاء الله ارتحتوا بالنومة؟ كل شيء ممتاز، ما بتتصوري قديش الخدمة منيحة. كتير حلو، طمنتيني والله. هي أول مرة بزور فيها هالمنطقة هي. بالله؟ ايه؟ عجبك هالهوا؟ طبعاً. شو رأيكم نروح قبل ما تعتم الدنيا؟ اليخت جاهز، خلي النسوان يروحوا يعملوا جولة على البحر وأنا باخدك وفرجيك على المنطقة، رح تنبسط كتير. حلو، أنا جاهز. قوموا لك هلا. عمو ليش مستعجل كأنك رح تحط حجر الأساس لمشاريعك؟ حبيبتي أنا ما فيني أروح معك. لا، ليش شو عندك هون؟ شو بك يا حبيبتي، سلامة عقلك، كأنك نسيانة إنه عنا حفلة اليوم. أنت روحي وانبسطي معهم وبعد ما ترجعي بشوفك. ماشي. يلا بخاطركم. مع السلامة. حماتي حطي طاقية مشان الشمس، الشمس كتير قوية على البحر. اطمن معي طاقية بالشنطة. تفضلي ست ندى. شلوني معك؟ شفت شلون تخلصت من الروحة معهم؟ ليك صرنا لحالنا. شو هادي ها؟ ما أحلانا ونحن رايحين معهم. عملت منيح. الو، جهز لي حالك، جايين لعندك، معي عثمان. لا مرام راحت مع اهلي. لا لا ما راح اقبل اعذار. يلا جهز لي حالك. بتعرف لو مرام سمعت بهالشي بنروح فيها والله. لكان بدك يعني روح معها وين ما بتروح؟ مستحيل، ما حزرت. لا اتركي من ايدك، ما بدي اياكي تجرحي حالك. لا تخاف علي. لا تطلعي فيني، ما بعرف اشتغل وانت عم تطلعي هيك. في شي مرت أخي؟ وينك لهلا؟ وليش ما عم تردي على تليفونك وليه؟ اتصلتي فيني؟ والله مو مبين عندي. امشي، الراعي اليوم ما اجى، انت رح ترعي الغنمات عواضه. يلا. بس أنا قلت لك إني أنا بدي ساعد مصطفى بالبيت. يعني بدك أنا أرعاهن؟ ما بتعرفي إنه الشغل لفوق راسي اليوم؟ خلي أخي يرعاهم. لك أخوكي بده مين يرعاه حبيبتي، أنا ما فيني أمن على الغنمات معه منوب. شبكي ما بتعرفي؟ ورانا شغل كتير مصطفى، هلكت وأنا أركض من هون لهون. معلش روحي، إذا بدك بترك الشغل وبروح معك كمان. لا، خلص لي البيت بسرعة. خلصيني فاطمة. يلا روحي. يعني ضروري تفضحينا قدام مصطفى، لما بقلك تعي بتيجي من تم ساكت، فهمتي؟ منظر بجنن. شو رأيك بهالطبيعة؟ عن جد سحرني المنظر. بدك تشوف الشمس عم تغيب، بتحس إحساس مثل الحلم، رح تسكر بلا ما تشرب حتى. معك حق، عنا مناطق بتاخد العقل ببلادنا هون. هاي جنة على الأرض. شوف هالأرض بتبدأ من عندك هون لعند هديك الصخور يلي بآخر الطريق، وطول الطريق مثل ما لك شايف صاير منحدر وبيطل على الشط. شو عم يصير هنيك؟ هاي الست الحكيمة. هاي المرة اللي حكيت لك عنها امبارح، هي هي العقبة. مرحبا. أهلا وسهلا. لساتك صبية، ليش بينادولك ستي؟ شكرا لك، كلك ذوق. اسمها الست مريم، وست الحكيمة لقب ورثته عن أمها. بتحكي عن جد؟ مزبوط. جيت لهون لفرجي للسيد عضو مجلس الشعب المناظر الطبيعية بالضيعة تبعنا. ست الحكيمة بتضل تفتل بهي الطبيعة، تجمع أعشاب طبية من هي المنطقة، بتساويهم أدوية وعقاقير. هالشي كله بفضل الله، الشكر إله. نحن شو طالع بإيدنا؟ تشرفت بمعرفتك. الشرف إلي. شايف شلون حلوة ضيعتنا بالله؟ مزبوط، شي بياخد العقل والله. هلأ كنت عم قله له قديش عجبتني. رشاد بيك ابن هالضيعة وبيعرف أرضها شبر شبر، وبيعرف كل فوتاتها وطلعاتها كمان، ما هيك بالله سيد رشاد؟ ما أنا خلقت هون. طبيعي إنه أعرفها. أصلاً ما ضل غير ضيعتنا وكم ضيعة تانية ما استولت عليها الشركات. الحمد لله ضيعتنا محمية طبيعية، لهيك ما بيقربوا ناحها، ما هيك؟ بدهم يقضوا على هالطبيعة، بتلاقي الكل عايشين مبسوطين مع بعضهم هون. يلا بالإذن منكم. لحظة، أنت معزومة على خطبة ابني، ليكي بزعل منك إذا ما جيتي، لازم نشوفك. ما بوعدك، لنشوف.